السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في لاشين ديالكم. حنا معاك اليوم ان شاء الله غادي نكملوا الشرح ديال لي زيفي دو كوميرس. من بعد ما شفنا لوندوسمون، شفنا اولا لا كرياسيون ديال لي في، شفنا لوندوسمون ديال لي في. اليوم ان شاء الله غادي نتعرفوا على لوبيراسيون ديال لي سكوند. يعني اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لي سكوند، و الفيديو الجاي نشوفوا لونكيسمون. اليوم نشوفوا لي سكوند دي زيفي دو كوميرس. تعرفوا شنو هو لي سكوند ديال لي زيفي دو كوميرس؟ اش كيعني لي سكوند؟ L'escompte est l'opération qui est permis au porteur d'un effet d'encaisser les créances avant l'échéance. يعني l'escompte كتعطي لهداك اللي عنده لو بورتور، يعني الحامل ديال ليفي دو كوميرس، كتعطيه الحق يمشي لا بنك ويصرف ليفي ديالو قبل ليشيونس. حيت كما قلنا لي تخشون عندهم واحد ليشيونس. لي تخشونجو لو بيا ا اوردر عندهم واحد ليشيونس، يعني واحد الدد ليشيونس. وهو كيمشي كيدير لا روتري ديال الفلوس قبل من ليشيونس، يعني افون سون ايشيونس. يعني كيفاش كتوقع هاد العمل؟ كتكون عندي واحد لانتربريز وعندها واحد لا بنك ديالها اللي كتعامل معها. لانتربريز كتجيب هذاك لي في دو كوميرس ديالها، كتديه لا بنك، كتعطي لا بنك لي في دو كوميرس. هادشي كلشي قبل ليشيونس، يعني هادشي كله افون ليشيونس، باقي ما وصلاتش ليشيونس. يعني قبل كتعطيها لي في دو كوميرس ولا بنك كتعطيها الفلوس وقبل ليشيونس. يعني ان لونتربريز كتستافد انها تصرف الفلوس ديالها قبل ما يوصل ليشيونس، ولكن هادشي كله ماشي غراتوي، يعني كتخلص عليها دي فري. بحال لي سكونت كوميرسيال كيتخلصوا عليه لي زانتيري ديال لارجون افونسي. يعني لا بنك عطاتها واحد لافونسمون، يعني عطاتها هاد الفلوس قبل ما يوصل ليشيونس، وخاصها تخلص لي زانتيري على هاد لارجون. كتخلص كذلك دي كوميسيون بانكير. اشنا هو لو كوميسيون بانكير؟ لو كوميسيون بانكير هو واحد الريمونيراسيون ديال واحد لو سيرفيس روندو. يعني لا بنك كتعطي لانتربريز واحد لو سيرفيس، و لانتربريز كتخلص هاد لو سيرفيس، وكتكون عندنا لا تي في في هاد الحاله لو طون ديالها هو لو طو ريدوي اللي هو 10%. دابا تعرفنا اشنا هو دونك لي سكوند. يعني في هاد الحاله ديال لي سكوند اون في اسكونتي اي سي دي بحال قلتي فوندي اون بري انفيريور ا سا فالور نومينال. كتبيعو قل من القيمه ديالو. مثلا عندك واحد لي في دو كوميرس القيمه ديالو 1000 درهم، تقدر تبيعو ب 900 درهم. كتكون واحد 100 درهم مشات لك غير في لي زانتيري و لي شارج. سي بون. يعني واحد لي في اللي هو سميتو اسكونتي هو واحد لي في هو سيدي اون بري انفيريور ا سا فالور نومينال. La différence entre la valeur nominale et le prix de cession représente des frais d'encaissement اللي كيتسموا les agents bancaires. يعني هذاك الفرق ما بين هذاك القيمه الحقيقيه ولا الفالور نومينال ديال لي في وهذاك القيمه اللي جديتيها، هذيك كتخلص فيهم لي زاجون كيتسموا لي زاجون بانكير. نشوفوا لو تريتمون كونطابل. بالنسبه لو تريتمون كونطابل كيكون في ثلاثه ديال المراحل، يعني 3 زيتاب. كيكونوا لي 3 زيتاب. لو بروميير ايتاب هو لو رومي ا ليسكونت. لا رومي ا ليسكونت انت يلاه كتدي هذاك لي في دو كوميرس لا بنك، كتعطيهم لو في، كتسمى انك درتي لا رومي ا ليسكونت. من بعد هما كيشوفوا الدوسي ديالك، كيقلبوا هذوك لي في، كيشوفوا واش غادي يدخلوا لهم الفلوس 100% مع ليشيونس. الا كانت هذيك الامكانيه كيصيفطوا لك واحد لو بوردور اللي هو لا ريسيبسيون دون بوردور ديسكونت. في هذه الحاله هي لا دوزيام ايتاب. في هذه دوزيام ايتاب كنديروا في الديبي لي كونط بانكير اللي هو 41 51، وكنحطوا لو كونط 63 11 5 اللي هو واحد السو كونط فيه 5 ديال لي شيفر كيتسمى لو سو كونط اللي هو انتيري بانكير اي سور اوبيراسيون دو فينانسمون. وكنديبيتو كذلك لو كونط 61 47 اللي هو سيرفيس بانكير، يعني كتدخل فيه هذوك لي سيرفيس اللي خلصتي لا بنك. وكتكون عندنا لا تي في على لي سيرفيس بانكير و لي زانتيري. كنجمعوا لي زانتيري و لي سيرفيس بانكير وكنحسبوا عليهم لا تي في ديال 10% وكنحطوهم في ايطا تي في ريكوبيرابل سور شارج. هنا وكنديروا في الكريدي، الكونط اللي هو 55 20 اللي هو كريدي ديسكونت. كيكون عندي في الكريدي. هذه ليطاب الثانيه. بالنسبه ليطاب الثالثه هو ليشيونس دو لي في. كنبقاو حتى تيوصل ليشيونس. ملي كيوصل ليشيونس كنديروا في الديبي كريدي ديسكونت.
الا شفتي كريدي ديسكونت كاين عندي في لا دوزيام ايطاب كاين في الكريدي، في لا تروازيام ايطاب كاين في الديبي، يعني غادي يتصولدا ماشي يبقى يبان في لا كونطابيليتي ديال لا سوسيتي. و كنديرو في لو كريدي كليون ايفي او ريسيفوار اللي كان في الاول في الديبي حتى هو باش يتصولدا. سي بون. دابا نشوفوا واحد ليكزارسيس ولا واحد ليكزومبل باش تفهموا اكثر. عندنا à la fin de mois de mars l'entreprise Fawzi a effectué les opérations suivantes. دارت هاد لي زوبيراسيون. نهار 28/3/2015 la remis à l'escompte le billet à ordre numéro 47. la valeur nominale ديالو 9600. à l'échéance ديالو عنده واحد l'échéance ل 31/5/2015. سي بون. l'opération الثانيه هي نهار 30/3/2015 reçoit à la banque l'avis de crédit numéro relatif à l'encaissement du billet à ordre. عطاهم لو طو دو ديسكونت هو 12%. عطاهم يخلصوا دي كوميسيون، يعني الخلاص ديال هذيك لي سيرفيس بانكير فيهم 15.20 درهم. و لا تي في كما قلنا هي دي بورسون. بالنسبه لكالكول ديسكونت، حيت في هذه الحاله ديال ديسكونت المهم نحسبوا لي زانتيغي. كيفاش كنحسبوا هاد لي زانتيغي؟ ديسكونت يكون انتيغي كالكولي سور لو نومينال دو ليفي، يعني شنو هو لا باز اللي كنحسبوا عليه؟ كنحسبوا على لا فالور نومينال ديال ليفي. كنشوفوا لا فالور نومينال ديال ليفي كنحسبوا عليها هاد لانتيغي. et de l'effet pour le nombre de jours supporte la date de remise à l'escompte. يعني كنحسبوا لي جور. كيفاش كنحسبوا هاد لي جور؟ كنحسبوا من نهار درنا لا روميز، يعني من نهار لا روميز حتى نهار يوقع ليسكونت. نهار لو روميز حتى لا دات دو شيونس، عفوا من نهار ديال لا روميز يعني نهار كنحطوا هذاك لي في دو كوميرس عند لا بنك حتى نهار دو شيونس. وبالنسبه لاني فينانسيير هو كيكون 360 جور، ماشي 365 ولا 66، هو 360 جور. نشوفوا لا سوليسيون ديال هاد ليكزارسيس. بالنسبه كيفاش نحسبوا لي جور كما قلنا، كنحسبوا من لا دات ديال لو روميز. ولا شفنا عندنا في ليكزارسيس عندنا لا دات دو روميز هي 28/3 ولا دات ليشيونس هي 31/5. يعني كيفاش نحسبوا هاد لي جور؟ يعني بالنسبه لهذوك لو موا 3 درنا سميتو في نهار 28، وبالنسبه لو موا 3 فيه 31 جور، فيه 31 جور. يعني شحال من جور عندنا في شهر 3؟ عندنا 2 جور، عندنا نهار 29 عندنا 29 وعندنا 30 وعندنا 31، يعني 3 جور. يعني عندنا واحد 3 جور في لو موان 3. وبالنسبه لو موان 4 عندنا لو موان 4 كلها. شحال من يوم عندنا في لو موان 4؟ عندنا 30 يوم. وبالنسبه للشهر 5 فيه 31 يوم. بالنسبه لهاد لي زانتيغي ضروري انكم تعرفوا كل شهر وشحال فيه. كيكون عندنا 30 31 30 31 وتا غادي. خاصكم اللي باقي ما عارفش يراجع باش نهار الامتحان ما يوقعش ليه مشكل في لي كالكول، باش يحسب لي جور بالضبط. خاصك تعرف الشهر واش فيه 28 ولا فيه 30 ولا فيه 31 باش تحسب مزيان. يعني الا حسبنا لي جور غيكون عندنا 64 جور، ماشي 6 لي جور، غيكون عندي 64 جور. عفوا هنا واحد الخطا، 64 جور. هنا 64 جور. يعني هاد 64 جور كنمشي كنستعملوه باش نحسبوا هذاك ليسكونت. ليسكونت قلنا هو لا فالور ديال لي في ولا لا فالور نومينال ديال لي في كنضربوها في لوطون. هذاك لوطون القيمه ديالو شحال؟ القيمه ديالو هو 12%. داكشي علاش درنا ليه هنا 12 مقسوم على 100، يعني 12%، ولا كنضربو فوا 0.12 وكنضربو عاوتاني في 64 مقسومه على 360. علاش كنقسمو على 360؟ حيت هذاك لوطون ديال 12% هو انويل، يعني ديال العام، يعني خاصهم يخلصوا 12% على العام، على لاني. داكشي علاش كنحسبوا شحال من جور اللي عندنا ديال لافونس وكنقسموها على 360. الا حسبنا هاد القيمه غتعطينا 204.80 درهم. 204.80 درهم. هاد 204.80 درهم كنزيدوا لها هذاك القيمه ديال لو كوميسيون. وقلنا لا كوميسيون هو لا ريمونيراسيون دو لا سيرفيس روندو بار لا بنك اللي هو 15.20 درهم.
اللي هو 15.20 درهم. يعني غتكون عندي شحال؟ غتكون عندي 15.20 درهم زائد 204.80 وكنضربوها في لوطو ديال لو تيفيا اللي هو دي بورسون وغتعطينا هي 22 درهم. في لا تيفيا غتكون عندي 22 درهم. وبالنسبه لي زانتيغي غتكون عندي 204.80 درهم. سي بون. ندوز دابا ليكريتور كونطابل. كما قلنا ليكريتور كونطابل كيكون عندي 3 ديال لي زيتاب. لي زيتاب الاولى لي زيتاب الاولى كيكون فيها نهار كنديرو لا غومي ا ليسكونط. نهار لا غوميز ا ليسكونط كيكون عندي اوكان اكريتور، ما كيكونش عندي دي زيكريتور كونطابل. حتى كتصيفط ليا لونتربريز لو بوردور اللي هو بحال لاكسبتاسيون انها غتصرف ليا هذاك لي في، عاد كتكون لا كونطابيليزاسيون. ولكن نهار لا غومي ا ليسكونط كيكون عندي اوكان اكريتور. وبالنسبه نهار اللي كيتصيفط لك لو بوردور، يعني نهار كيدخلوا الفلوس للكونط بانك ديالك، قلنا انا كنديبيتو لو كونط بانك، كنديبيتو لو كونط سيرفيس بانكير، وكنديبيتو لو كونط انتيغي بانكير sur les opérations de financement, ou كنديبيتو كذلك ايطا تيفيا récupérable sur charge ماشي sur immobilisation، حيت هنا عندنا واحد لو شارج. ولي نيميرو دو كونط ديالهم بالنسبه لا بنك اللي هو معروف 51 41، سيرفيس بانكير اللي هو 61 57، انتيغي بانكير sur opération de financement اللي هو 63 11 5، ولا تيفيا récupérable sur charge هو 34 55 جوج اللي هو واحد لو سكوند. ونحطو لي مونطون ديال لو سيرفيس بانكير، غنحطو فيه حيت خلصنا في لي سيرفيس بانكير 15.20. بالنسبه لي زانتيغي حسبناهم لقينا 42 204.80، ولا تيفيا لقينا فيها 22 درهم. وبالنسبه للكريدي كيكون عندي كريدي ديسكونت كما شفنا، كيكون عندي كريدي ديسكونت اللي هو الكونط النيميرو دو كونط ديالو 55 20، وكنحطو لو مونطون ديال لي في، يعني لو فالور ديال لي في. بالنسبه لهذاك الفرق ما بين هاد لي شارج ولا فالور نومينال، داكشي اللي غتشد لانتربريز في لي في. يعني الانتربريز غتشد في هاد لي في 9358 درهم، نحطوها في لو كونط بانك. ونمشيو دابا نشوفو نهار ليشيونس. قلنا بالنسبه لنهار ليشيونس اللي هو 31/5/2015 كيكون عندي في التي بي كريدي ديسكونت. باش هاد الكريدي ديسكونت يتصولدا عندي هنا في الكريدي، وعندي هنا في التي بي. الا درت لي واحد لو كونط شيماتيك غيكون هنا 9600 عفوا، وكيكون عندي في التي بي 9600، يعني غيكون واحد لو كونط اللي هو سولدي. وكيكون عندي في الكريدي كليون افي ا ريسوفوار، والنيميرو دو كونط ديالهم بالنسبه كريدي ديسكونت اللي هو 55 20، او كليون افي ا ريسوفوار اللي هو 34 25. ونحطو لي مونطون ديالهم. هذا هو ليسكونط ديال لي في دو كوميرس. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي باش نشوفوا لونكيسمون ديال لي في دو كوميرس. بون كوراج الله يعاونكم. واللي نقول لكم هو خدموا التمارين زيكزيرسيس باش يكون هادشي سهل بالنسبه لكم. وبون كوراج الله يعاون. ما تنساوش ديروا ابوني لاشين باش يوصلكم ديما الجديد ديال الفيديوهات. الله يعاونكم. بون كوراج.